اهلا بيكم في فيديو جديد، اتمنى تكونوا بخير. في الفيديو ده هقول لك ايه الاسباب اللي تمنع الزبرة او عصفور الزبرة فينيش من الانتاج. لان دايما ناس كتير بتكتب لي في التعليقات ان عندها طيور زبرة وبقالها فترة كبيرة والعصافير ما بيضتش، او بشكل عام بيكون في مشاكل في الانتاج، زي ان العصفورة تبيض وما تكملش، او البيض يفسد، او ترمي البيض بره، او حتى ممكن العصفورة تبيض وما يلاقوش البيض. ففي الفيديو ده هقول لك اهم الاسباب اللي بتعيق وبتمنع انتاج عصفور الزبرة. فلو انت عندك عصافير زبرة انصحك تشاهد الفيديو للاخر عشان تشوف كل الاسباب اللي بتمنع عصفور الزبرة من الانتاج. مش هطول عليك في المقدمة، يلا بينا نبدأ. وزي ما عرفنا في المقدمة ان في الفيديو ده هنتكلم عن الاسباب او الاخطاء اللي بتؤدي الى عدم انتاج الزبرة او تأخر انتاج الزبرة او تأخر وضع البيض. اول سبب معانا ودوت بيكون لكل انواع الطيور مش للزبرة بس، هو الازعاج بصفة عامة لاي نوع طيور بيؤدي ان العصفور بيحس بالخوف او بالذعر، وبالتالي بيحس بعدم الامان من المكان اللي هو فيه، فعمره ما هينتج فيه. ولو مسكنا كلمة ازعاج ديت هنلاقي تحت منها كذا نقطة بتسبب ازعاج للطيور او ذعر او خوف. زي منها مثلا نذكر تغيير مكان القفص، انك كل شوية تغير مكان القفص، ده في حد ذاته بيسبب قلق وخوف للطيور، عمرها ما هتفكر تنتج في قفص متحرك كل شوية تغير المكان بتاعه. برضو من ضمن الحاجات اللي ممكن تسبب ازعاج للطيور هي تحريك العش من مكانه، او اللي انت تقعد تراقب العش باستمرار، كل شوية تشوف هم بيضوا ولا لسه، او هم عملوا ايه، او بنوا العش ولا لسه. كل الحاجات دي بتسبب ازعاج للطيور وذعر وخوف من العش، وبالتالي هيبقى بالنسبة له المكان ده او النقطة ده غير امنة ان هو يبني فيها عش او ان هو ينتج فيها. برضو النقطة الثالثة اللي بتندرج تحت الازعاج هي تغيير القفص نفسه ونقل الطيور من قفص لقفص. انت جبت قفص اكبر عايز تدخل الطيور فيه، فهتقوم واخد الطيور بتاعتك بعد ما بنت العش وجهزته من القفص وتقوم حاططها في قفص جديد. فانت كده برضو زيه زي نقل القفص من مكان لمكان، نقل الطيور من قفص لقفص برضو بيسبب عدم الامان للطير. فدي كل النقط اللي بتندرج تحت الازعاج. طبعا الاصوات، اللعب، الاطفال، اللي انت تمسك العصفور او تحاول تدخل ايدك جوه القفص، كل الحاجات دي من الحاجات برضو اللي بتسبب ازعاج للطير. تعال نسيب الازعاج بقى وناخد النقطة اللي بعد كده، هي عدم وضع مواد تعشيش جوه القفص. طبعا الطيور الزبرة من العصافير اللي بتحب تبني العش بنفسها، او ده سلوك عند الطائر، اللي انت بتقدم قش الكرينة او القش بصورة عامة جوه القفص، والعصفور هو اللي بياخد القش يبني العش بتاعه. فلو انت ما قدمتش مواد التعشيش دي هيفضل العش فاضي مش مبني او مش جاهز، فبالتالي الطيور ممكن يأخر انتاج وضع البيض او التزاوج عند الطيور. النقطة اللي بعد كده معانا وهي اهمال التغذية. واهمال التغذية دي في منها كذا حاجة برضو، هي انك مثلا تقدم نوع واحد للطيور دايما وباستمرار. طبعا الطير مع الوقت هيفقد بعض الفيتامينات وبعض العناصر اللي هو محتاجها، لان انت بتقدم له نوع واحد من الطيور. لكن التنوع في الغذاء بصفة عامة هي انك تقدم له خضروات وفواكه ومنقوع ومستنبت، كل الحاجات دي بتنوع في غذاء الطير. انك تقدم له بذور الطاقة، انك تنوع في الغذاء بصورة عامة بتخلي العصفور صحته تكون احسن حاجة. طبعا عظم السيبيا من الحاجات المهمة جدا تتعلق جوه القفص باستمرار، لان عظم السيبيا بيمد العصفور بالاملاح المعدنية وبكربونات الكالسيوم. وجبة البيض بالبقسماط برضو مهمة جدا، على الأقل تقدمها مرة كل أسبوع، وبيفضل ان انت تضيف عليها قشر البيض علشان في نسبة كالسيوم عالية جدا للطيور، وبتبقى مفيدة جدا في مرحلة تكوين البيض. لأن لو العصفور عنده نقص كالسيوم هيؤدي لمشاكل كبيرة جدا، منها ان البيض يطلع مشوه او يطلع قشرته خفيفة، او ان العصفورة بعد ما تبيض البيض تاكله عشان تعوض نقص الكالسيوم اللي عندها. فإهمال التغذية دي من الحاجات اللي بتعيق الإنتاج لأي نوع طيور. آخر حاجة معانا أو رقم 4 هو
نظافة العش بعد الانتاج. يعني انت لو الطيور عندك انتجت مرة وبعد كده قعدت فترة كبيرة جدا ما تنتجش، ده بسبب ان انت بعد فطام اخر زغلول المفروض بترفع العش وبتشيل مواد التحشيش ديت بترميها، وبتغسل العش كويس وبتنشفه وبتطهره وبتبتدي تعلقه تاني، وتحط مواد تحشيش اللي هي القش مثلا جوه القفص عشان الطيور تبني العش من اول وجديد، ودوت علشان تتفادى الحشرات طبعا زي الفاش، ودي بتأذي الطيور وبتسبب لها ازعاج، وبالتالي الطير عمره ما هينتج في عش فيه حشرات. النقطة برضو المهمة جدا هي الابتعاد عن القفص الدائري. دايما الناس بتلاقي القفص الدائري ده شكله جميل، خصوصا المبتدئين في التربية بينقي القفص بالشكل. طبعا الشكل الدائري دوت من الاقفاص اللي بتكون سيئة جدا في الانتاج، لان الشكل الدائري بيخلي العصفور يحس بعدم الامان وعدم الراحة فيه. فبيفضل طبعا بالنسبة لعصفور الزبرة القفص ان يكون مستطيل كمان مش مربع، لان العصفور بيحب الحرية، بيطير بالعرض شمال ويمين، فبيحب القفص اللي يكون مستطيل علشان ياخد حريته فيه، لان الزبرة من العصافير النشيطة جدا واللي بتتحرك باستمرار. طبعا اخر ملحوظة هقولك عليها هي انك تتأكد من ان العصافير اللي عندك ذكر وانثى مش ذكرين. ده في حالة ان العصافير عندك ما بيضتش خالص تتأكد ان هم ذكر وانثى مش ذكرين. وطبعا عملنا فيديو بتحديد جنس الزبرة سواء كان ذكر او انثى، الفيديو موجود داخل القناة تقدر تخش تشوفه، وهو برضو بيكون طريقة تفريقه بتكون سهلة جدا، وسهل جدا انت تعرف الذكر من الانثى، ولكن المبتدئ ممكن يجد صعوبة في البداية، فعشان كده عاملين الفيديو موجود جوه القناة. برضو تاخد بالك من النقطة دي لو انت مربي في بلكونة او في مكان مفتوح. العصفور من العصافير الجبانة اللي لو شاف قوارض او جوارح او حاجة هجمته هيخاف جدا من المكان، وبالتالي برضو ده هيعيق الانتاج ويأخر وضع البيض عند عصافير الزبرة. طبعا دي كانت اهم الاسباب اللي بتعيق او بتأخر وضع البيض عند عصافير الزبرة. فعلى الرغم من ان العصفور سريع، دورة انتاجه سريعة، ووقت الرقاد على البيض بيكون قليل 14 يوم والبيض بيفقس، الا ان هو محتاج عناية علشان تقدر تنتج من عصفور الزبرة. في نهاية الفيديو اتمنى اكون فدتك باي معلومة. يا ريت ما تبخلش عليا بلايك واشتراك للقناة علشان نكبر وهنكبر بيكم باذن الله، علما ان الفيديو ده هيكون موجود ضمن قائمة تشغيل كاملة عن عصفور الزبرة فينيش. فلو انت عندك العصفور دوت او مقبل ان انت تشتري العصفور ده، انصحك تخش تشوف القائمة وتراجع الفيديوهات اللي احنا عملناها عن عصفور الزبرة فينيش.